سيزون ما شاء الله بيكون فيه شغل كويس جدا على مستوى كل القطاعات بشكل عام. إذا كانت بنتكلم في فاشن، بنتكلم في فود، بنتكلم في هيفي اكويبمنت، فرنتشر. معظم الاندستري في رمضان بيكون عليها حجم ترافيك كبير جدا. القوة الشرائية عند العميل بتزيد بنسبة حوالي من 50 60% عن المدة الأساسية. وطبعا بما إن الحمد لله رمضان جاي في كوارتر 1، فالموضوع مختلف شوية كتير. فخلى كوارتر 1 بالنسبة لنا يكون في فايبس كويسة، واللي احنا نقدر اللي احنا نطلع من كوارتر 1 ببروفيتابيلتي كويسة للبيزنس اللي احنا شغالين عليه او البيزنس اللي احنا بنملكه. طيب، في البداية عايزين نقول أول نقطة اللي إحنا الجزء بتاع البودجت اللوكيشن الالوكيتد للمدة بتاعت رمضان ما ينفعش يبقى هو نفس البودجت الموجودة للمدة بتاعت الأوف سيزون، المدة اللي قبليها. أنا بنتكلم إحنا كوارتر 1 دلوقتي، عندنا رمضان جاي في شهر 2، آخر شهر 2 لتلاتة. فهو يعتبر إحنا كوارتر 1 دلوقتي عندنا تو اوكيجنز فيه او تو سيزونز فيه. عندنا رمضان والعيد مع بعض، وبعديهم في نفس الوقت بالظبط عيد الام. ففي قطاعات كتير جدا بتكون شغاله على التو ايفنتس دول بشكل اساسي قوي. اللي هو قد يكون هو ده السيلينج اصلا سيزون بتاعهم، بالاخص قطاع زي الفاشن بالنسبه له رمضان والعيد هم دول الموسم اصلا، بعيدا عن اللي بيحصل في الصيف. فرمضان العيد هو الموسم، واحنا بنتكلم كان الموسم السنة دي باين اللي هو شتوي، فيشد الشتوي كويس. فإن شاء الله بإذن الله تكون الدنيا موفقة بإذن الله. طيب، دي شوية انسايتس. الانسايتس دي من البلاتفورم بتاعت ميتا وتيك توك وجوجل. بتتكلم ان فيها حوالي 50 60% الناس بتكون موجودة على البلاتفورم ما بين المدة بتاعة الفطار والسحور. دي أكتر مدة العميل بياخد فيها قرار للشراء بشكل عام. من أول مدة الفطار لحد مدة السحور، من أول الساعة 5 لحد الساعة 3 4 الفجر، اللي هم لحد قبل السحور. دي أكتر مدة العميل بيشتري فيها. وزن الديوريشن دي كانت بالنسبة لنا ممكن تكون في بيزنس كتير فيها مشكلة ما بيكونش فيها أي أكشنز واضحة. طيب، ممكن وبنتكلم بشكل عام القوة الشرائية بتاعت العميل بتزيد. لو بنتكلم الأرقام كلها ما بين مصر والسعودية والإمارات والكويت. دي الماركت يعتبر اللي انا مركز عليها اكتر عشان عندي فيها كلاينتس فيها. تمام. فالاربع اسواق دول اكزيستنج دلوقتي، السوق فيهم خلاص. انت دلوقتي في مرحله البري كامبين بقى، انت لازم تكون محضر للكامبين بالنسبه لك. طيب، السايكل بتاعت رمضان بتمشي كالاتي: انت عندك قبل رمضان، اول اسبوعين في رمضان، اخر اسبوعين في رمضان، بعد رمضان. كل مرحله من دول انت لازم بتكون مركز العميل بتاعك رايح عند انهي قطاع، وانهي طريقه اللي انت تقدر تكلمه بيها عشان يكون متقبلها، ويقدر اللي هو يكون يتواصل معاك بشكل سريع. لو نقول ان احنا قبل رمضان، فاحنا محتاجين ان احنا نبتدي مينيمم او اسبوعين قبل رمضان. العميل بيكون سلوكه الاساسي وبيشتري بيجهز حاجات رمضان، ما بين بقى حاجات الجروسري، حاجات السوبر ماركت، وحاجات الاكل. بالمناسبه احنا بنشتري الاكل حوالي افريج ضعفين عن الاكل عن المده الطبيعيه. يعني البني ادم في رمضان بالنسبه لاسواق مصر والسعوديه ومعظم دول الخليج، الارقام بتقول الناس بتاكل في رمضان حوالي ضعفين الطاقه اللي هي بتاكل في الوقت العادي. ده سلوك عام وراجع لشويه ارقام موجوده من الجروسري. طيب، فاحنا بنتكلم ان احنا عندنا قبل رمضان باسبوعين الجزء بتاع الجروسري ده بيكون مركزين فيه جدا. الجزء بتاع الادوات، الحاجات المنزليه اللي بتساعد الستات في الاكل، المطحنه، الكبه، السبعة في واحد، بتلف المحشي وبتعمل الكلام ده كله. الجزء ده اصلا وحاجات تجهيزات ديكور رمضان والكلام ده كله بيكون بالنسبه لنا بيك جدا قبل رمضان. هو اسبوعين قبل رمضان، وبالكتير قوي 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 اول اسبوع كمان من رمضان. يعني ده اقصى حاجه. بس هو
اسبوعين قبل رمضان هو ده اللي مظبوط. فحضرتك المفروض دلوقتي تكون بتجهز انت هتبتدي تشتغل ازاي، عشان احنا بنتكلم الاسبوعين قبل رمضان. يعني بنتكلم ان حضرتك من الاسبوع الجاي المفروض تبتدي تكون شغال. فانت لازم تكون مجهز شغلك الفتره دي، او يعتبر كمان يعني الايام دي الناس بتشتري الجمله بقى. يعني بالنسبه اللي بيشتري في الجمله، حاجات الجمله هي شغاله كويس جدا جدا من اول الاسبوع اللي احنا فيه ده بشكل كبير قوي قوي. اسواق الجمله يعني فيها حركه قويه جدا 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 على مستوى كل القطاعات برضو. ده بشكل عام. طيب بعد كده بيجي عندنا الجزء اللي هو اول اسبوعين في رمضان. اول اسبوعين في رمضان احنا بنكون مركزين اكتر اللي احنا نفضل موجودين في التوب اوف مايند بالنسبه للكلاينت. العميل يبتدي يشوفك كتير، الاكشنز بتاعته هتكون اقل شويه، عشان المعظم اول اسبوعين بتكون اول اسبوع بالاخص فيه تجمعات عائليه كتيره جدا، والناس لسه بقى بتبتدي تشوف اعلانات رمضان ايه الجديد فيها، الشركات الكبيره عامله اعلانات شكلها عامل ازاي، ايه البرودكتس اللي طالعه جديده والناس بتاناونس بيها في رمضان، اللونش بتاعها في رمضان. فمن هنا بتيجي ان انت الجزء بتاع اول اسبوع في رمضان ده الدنيا تبقى هاديه شويه فيه، هاديه كتير قوي. بعد كده تيجي تاني اسبوع يبتدي الموضوع الناس تفوق خلاص، تكون تتعود على الصحيان وعلى النوم، تبتدي تظبط يومها، تبتدي الاكتيفيتي بتاعتك تظهر. طيب في الفتره بتاعت فيز 2 دي اللي هي الاول اسبوعين في رمضان، حاول تركز على الجزء اللي بيلمس العميل خلال المده الاساسيه بتاعته. يعني هو العميل اصلا بينتراكت قبل الفطار كتير، عشان هو عايز، لسه متعودش اللي هو صايم مدة طويلة. فابتدي اللي هو قبل الفطار يبتدي يحاول يسكرول، يبتدي يمسك الموبايل اذا كان تيك توك فيسبوك انستجرام، يبتدي يتفرج عليه كتير. بالمناسبة رمضان اليوتيوب بالنسبة له كنز كبير جدا، فجوجل هو كنز في رمضان. ان الناس بتدخل تدور على معظم المسلسلات والحاجات اللي بتكون بتعرض منها مقتطفات على اليوتيوب، وبالاخص دلوقتي ابلكيشن اليوتيوب كمان بقى ليه بيهيفير مختلف خالص عن البيهيفير الاساسي بيه، اللي هو اول ما تفتح الابلكيشن بيوديك اصلا على شورتس على طول. يعني الاول كان بيوديك على الهوم ويبتدي يوريك ايه الموجود في الهوم. لا هو دلوقتي بيوديك اصلا تفتح، لو جربت تفتح الابلكيشن بتاع اليوتيوب وانت عامل له ابديت، اول حاجه بيوديك ليها شورتس موجوده عنده. اول حاجه شورت وراه اد، شورت تاني وراه اتنين اد بعديها. ده معظم الفريكونس اللي موجوده على ابلكيشن زي اليوتيوب. فوزن رمضان بقى العميل هيروح على اليوتيوب يتفرج على المسلسل، حته من المسلسل مثلا، مقتطفات، حته من اعلان كبير موجوده. فاذا حاول ان انت وانت شغال في رمضان تكون مهتم جدا بحته البادجت ان انت تصرفها ناحيه جوجل، وده جزء هنتكلم عليه في السلايد الجاي ان شاء الله باذن الله. طيب بعد كده عندنا الاسبوع الثالث والرابع في رمضان، اروح على طول ده خلاص كده انا بقى العميل بيجهز للعيد، هو خلاص رمضان خلص يعتبر بالنسبه له وبيجهز للعيد بقى. ابتدي بيشوف اذا كان هيجهز فاشون طبعا، موسم ملابس كويس جدا، الجزء بتاع البرفيوم كويس، الجزء بتاع الهدايا بشكل عام، الهدايا بقى اذا كانت هدايا ما بين المتزوجين، هدايا الأطفال، أصلا هدايا لعب الأطفال نفسها بتكون الجزء ده بيك كويس جدا بالنسبة لها، بتكون فيها ترافيك عالي جدا جدا. تمام. المطاعم بتكون بالنسبة لها الأسبوع الثالث والرابع ده الدنيا فيه زحمة جدا جدا، ولذلك أول أسبوعين بتكون الدنيا هادية جدا في المطاعم. ممكن يكون أول أسبوع أصلا في مطاعم كتير جدا بتكون واخدة بريك في الوقت ده، تبقى واخدة راحة. طيب نيجي لاخر فيز بالنسبه لنا، الفيز الرابعه اللي هي المرحله بتاعت العيد بقى. العيد ده السنه دي داخل فيه عيد الام، يعني عيد الام يوم 21. فانت محتاج الاول تحس العميل اللي هو انبسط بالعيد خلاص، هو بيسليبريت العيد، بس تفكروا اللي هو فيه هديه أنا لسه مستنياه، لان احنا حرفيا بنتكلم لو العميل موظف فهو بودجت بتاع او مرتبه بتاع شهر فبراير وشهر مارس الاتنين مصروفين قبل ما يجوا له. ما بين اللي هو شغال في الاكتيفيتي الاساسيه يعني بيشتري حاجات البيت الاساسيه بتاعت رمضان، ما بين اللي هو عنده في جزء بتاع العيد وعيد الام. فهو الشهرين اصلا هو رمضان جاي في نص شهر، رابط الشهرين ببعض. فهي مرحله العميل عايز ياخد فيها قرار بشكل سريع. طيب خلينا نتكلم دي ريكومنديشن بالنسبه للاوقات المناسبه اللي احنا ممكن نشتغل فيها بشكل عام، وتكون عندنا كنترول في البودجت، وامتى اللي احنا البيت بيعلى في اوقات عامله ازاي،
والبيت بيقل في اوقات عامله ازاي، وبيقل معاه الامبريشنز، وبيقل معاه كل الانتراكشنز اللي موجوده عنده. تمام. فلو جينا نتكلم من الجزء اللي هو قبل الفطار ده، فده وقت هو اصلا بيكون العميل مستني خلاص، هو جعان جدا في اخر دقيقه ومستني الاكل. فبيكون بيبتدي اللي هو يستخدم الموبايل، سوشيال ميديا كتير عشان يحاول يضيع وقت. بينزل بشكل عام، لو هو بينزل مول او بينزل اماكن، فالناس عايزه تخلص بسرعه عشان تلحق تروح، عشان المحلات بتقفل. ده بشكل عام بيأثر على سلوك العميل بشكل كبير جدا. المدة دي، الوقت ده، عميل بياخد قرار سريع وبيشتري. بس اوقات كاي كوميرس كمان بالذات بيأثر كتير جدا على الكونفرميشن ريت. ان هو محتاج العميل طلب الاوردر بعد الفطار على طول، تكلمه تأكد معاه. كلمته بعد الفطار على طول ما ردش، تكلمه تاني بعد التراويح. ان هي المده دي لو ما خدتش منه تاكيد، انت مش هتعرف تطوله في تاكيد تاني. الصبح ممكن يكون شخص بيسهر لحد الفجر وينام، بيصحى تاني يوم عنده شغل، او شخص بيكون هو شغله مختلف في مواعيده. فانت الفتره بتاعت الصبح دي بين البنين جدا. حتى الناس بيكون الاكتيفيتي بتاعها والنشاط بتاعها بالاخص في اول اسبوع هادي خالص. فانت محتاج ان انت تركز على الجزء بتاع ما بين الساعه 5 الساعه. احنا دلوقتي كده بنتكلم، احنا المغرب دلوقتي بتبدا على 5، والمغرب بتبدا على 5، فاحنا بنتكلم الديوريشن الصحيح بالظبط. يعني المغرب بتبدا على 5 ونص، يعني بنتكلم حوالي من الساعه 4 للساعه 5 ونص. من 4 ل 5 ونص دي المده اللي هي قبل الفطار. تيجي بعد الفطار، هو الجزء اللي بعد الفطار، في منهم اللي بيبتدي ينزل يشتري من الشارع، او اللي هيروح الاول يصلي وبعد كده يرجع تاني. طب المده في المتوسط الاثنين دول، البيدنج بيحصل ليه ادجستمنت بنسبه حوالي من 20 ل 30%. بس انت محتاج ان انت تبوش بودجت، عشان في المده دي برضو في نقطه مهمه جدا حابب اتكلم عليها. ما تركزش قوي مع الكوست بير اكوزيشن، ركز جدا مع الرؤاز والاوردر فاليو. وبالذات لو بتبيع منتج كونسيومد، فانت بالنسبه لك اول كلاينت ده بالنسبه لك هو اصلا انت محتاج النيو كلاينت ده يفضل موجود معاك. فانت مش بتدور على الكوست بير اكوزيشن قد ايه، قد ما بتدور على الكوست بير لايف تايم فاليو. قد ايه العميل ده هيقعد معاك قد ايه، بناء على قعد معاك قد ايه خلاص الموضوع انتهى. هاويفر اللي هو في الفاشن يعني، يا جماعه بالمناسبه برضو في قطاعات الناس شايفاها مش كونسيومر، مش كونسيومد ومش هاي كونسيومد اساسا، مش قطاعات فيها استهلاك عالي. لا بالعكس، حاجات المنزلي فيها استهلاك عالي. الحاجات الجزء بتاع الالعاب الاطفال فيها استهلاك عالي. الجزء بتاع الملابس فيه استهلاك عالي. العميل يرجع لك تاني مع كل موسم. خلاص لو بتتكلم في الملابس واشترى منك الشتوي دلوقتي، كمان شويه انت منزل الصيفي، فتعمل له اناونسمنت ان انت منزل الصيفي وهو ليه سبيشال ديسكاونت عشان هو الكاستمر بتاعك. احنا الفكره كلها محتاجين نركز اكبر تركيز يكون عندنا على الكاستمر لايف تايم فاليو. لو ركزنا في الجزء ده هيبقى الموضوع بالنسبه لنا باقي المواسم وباقي المده احنا بندفع كوست على، يعني ما ندفعش كوست على كلاينت اكزيستنج بالنسبه لنا. وات ايفر بقى انت الطريقه اللي انت تروح له بيها ايه، هتروح له بواتساب مسج، هتروح له باس ام اس مسج، تروح له بايميل ماركتنج، ايا كانت الطريقه اللي انت تحافظ بيها على الريتنشن بتاع الكلاينت بتاعك. فدي نقطه مهمه جدا جدا جدا، محتاجين احنا ما نركز عليها. ما نبصش على الكوست بير اكوزيشن دي، لا ممكن تبص وانت شغال. بص على الكوست بير اكوزيشن، بص على الار او اس كام، بص على الاوردر فاليو نفسه قد ايه. وطبعا احنا بنتكلم في داشبورد، ما بعد الداشبورد مهم جدا زي الداشبورد. الاوردر انت جبت رؤز على الداشبورد 10، مش هقول لك جبت 7 ولا جبت 10 15 مره واحده، انت اصلا عندك التوتال الناحيه التانيه تسليمات وتاكيدات سيئه جدا. اذا كواليتي العميل اللي بيجي لك اصلا اللي هو بيعمل اوردر او بيطلب الحاجه ما بيستلمهاش، فانت الانتراكشن انت بتشتري اصلا امبريشن ملوش لازمه. فدي نقطة محتاجين ان احنا طبعا نكون مركزين ليها، وعارفين احنا موجود عندنا بيفور داشبورد. احنا بنجهز شغلنا قبل الداشبورد، وبعد كده بنشتغل على الجزء بتاع الادز والجزء التكنيكال اللي موجود على الداشبورد. وقد ايه هو فعلا بقى بسيط، بس قد ايه اللي احنا محتاجين نكون مركزين احنا بنعمل ايه، لان الناس من كتر ما الموضوع بقى فيه بساطة شوية بقى ما فيهوش تركيز، وده المشكلة الأكبر. بعد كده عندنا آخر مدة خالص اللي هي المدة اللي قبل السحور، اللي احنا العميل يبتدي المدة اللي بيكون موجود فيها هو صاحي بقى. العميل من أول ما بيصحى بيكمل يومه مثلا لحد آخر اليوم، لحد ما يتسحر وينام، يتسحر ويصلي الفجر وينام، وده معظمنا بيعمل كده.
يعني المعظم بيعمل كده اصلا، فبيصلي الفجر وينام. فانت محتاج ان انت المده لحد الساعه 5 اللي هي لحد السحور، لحد الفجر، تفضل ان انت عندك بوش في البودجت بتاعتك وموجوده وبتصرف. محتاج بقى تهدي الاعلانات من بعد الساعه 5. يعني انت بالنسبه لك الموضوع يهدى خالص من بعد الساعه 5 لحد الساعه 12 الظهر. هو موظف، هو بيعمل اي حاجه، هو قبل 12 دور مش هيبقى شايفك، ان هو اصلا كده كده مش هيبقى شايف قدامه. فانت بتصرف فلوس في مفيش الا اذا لو انت بالنسبه لك جزء صرف الفلوس ده انت عايز تبقى شايف، يفضل شايف البراند بتاعك بطريقه ما في ستيج معينه من الفانل بتاعتك. وده نقطه بتركز كل براند فيها، بيركز على حسب المناسب ليه. طيب، دي تقسيمه البادجت او الجزء المقترح لتقسيمه البادجت بشكل عام، يعني ما بين يوتيوب، ميتا، تيك توك، جوجل سيرش. آه، انا حد يعني جوجل ويوتيوب هم حرفيا كنز، يعني مش متشاف بشكل واضح، عشان الناس بتركز في الكوست بير اكوزيشن جدا. انا بركز في تكلفه العميل اول مره، بس بركز تكلفه العميل على اللايف تايم فاليو قد ايه، عشان ده اللي انا عايز ده البيزنس اصلا الصح، ده اللي انت بتدخل العميل جوه الجروس ماشين زي ما محمود عمر قال كده. فانت بتدخل عميل جوه الجروس ماشين بتاعتك، اللي هو العميل يفضل موجود، انت بتستفيد منه، والعميل حاسس ان في فاليو بتتقدم له، وانت دفعت ثمن العميل اول مره بس، وكل مره بتحاول تستفيد منه وبتكسب منه. ده راجع بقى للبيزنس نفسه يكون متجدد. يا اما لو منتج استهلاكي خلاص انت بقيت محدد اصلا العميل كل سيزون هيشتري مني، او كل ما ينزل لي برودكت جديد هو لويال قوي ليا. وفي طريقة تانية تقدر تزود بيها الريتنشن، ان انت تدخل عميل اصلا في بروجرامز وتخليه هو الورد اوف ماوس بالنسبة لك، اللي بيقدم اصلا للناس نصايح اللي هم يجوا يشتروا منك. ده بشكل عام. طيب، نيجي بعد كده عندنا الجزء بتاع التقسيمة بتاعت الدايناميك، الكوست دايناميك عموما، والبادجت الابليفت بتاعها عامل ازاي. طب مبدئيا هو السي بي ام زي ما انا لسه كنت بقول لكم من شويه، السي بي ام ممكن يكون عالي والكوست بير اكوزيشن يبقى عالي، بس في المقابل الرؤاز هيكون يعني في المعقول. مبدئيا معلش بس الارقام دي اعذروني هي مش يعني مش بالدولار انت ممكن تشتغلها عادي بالمصري. تمام. فده بشكل عام انت ممكن البودجت دي، دي يعتبر مينيمم بودجت انت تقدر تشتغل بيها بشكل كويس في رمضان، لان في ناس طبعا يعني احنا بنتكلم في السمول بيزنس خالص، فهو بيتكلم 100,000 جنيه في الشهر. بالنسبه لهم اوقات بتكون بادجت كبيره. ريجاردنج اللي هو ممكن يكون بيصرف في الشهر كله 3000 ل 5000 في اليوم. ف سوري 1000 في اليوم، 1000 ل 2000 جنيه في اليوم، وده بيزنس كتير جدا بالمناسبه. وفي ناس عايشه على الجزء بتاع الاورجانيك ريتش، بالاخص على تيك توك. في براندز بتصرف فلوس قليله في الحته دي في البيد ادز، بس بشكل عام يعني 100,000 جنيه هيكون بادجت معقوله شويه اللي انت تقدر تخش بيها في رمضان، ده مينيمم. اقل من كده ما يعني الموضوع هيبقى صعب شويتين ثلاثه، واكتر من كده طبعا احسن بكتير. طيب، خلينا نقول ايه كل ماركت، ايه الحتة اللي ممكن محتاج تركز فيها. في مصر احنا محتاجين نركز، لو انت تشتغل ادز فانت هتشتغل ما بين عندك ميتا وعندك جوجل وتيك توك. يوتيوب حطها اخر حاجة بالنسبة لك عشان البادجت بتاعتها عالية شوية. بس جوجل سيرش حاجة باورد فظيع جدا طبعا، مش محتاجين احنا نتكلم عليه. الواتساب هتستخدمه بالنسبة لك كريتنشن تول. عندك في السوق السعودي تيك توك ويوتيوب وسناب شات سفاحين. ميزه يوتيوب هناك اللي هو بدأ يخش مع سناب شات في حته الشورتس، بس لسه طبعا ما وصلش الماتيوريتي بتاعت سناب شات بالنسبه للخليجيين. ده بالنسبه في السعوديه. عندك برضو السوق الاماراتي، الفكره كلها اللي انت لو بتشتغل سوق اماراتي محتاج ان انت لازم تشتغل على التو لانجوج، العربي والانجليزي كتير، عشان هم موجودين في الامارات بشكل جنسيات اكتر. طيب، عندك بالنسبة للكويت الدنيا السوق فيها كويس على انستجرام وعلى فيسبوك، وجوجل بالنسبة لهم كويس جدا. بس في شوية كاتيجوريز هي موجودة هناك، لأن هو سوق مفتوح جدا جدا جدا، لو محدش يعني اشتغل فيه. سوق مفتوح والمنافسة فيه قوية، وبالأخص للبراندات الكبيرة. إذا كان الإمارات أو الكويت، السوقين دول يعني التنافسية فيهم قوية جدا. يعني السعودية ومصر بالنسبة لهم في الهادي خالص.
ما تعملش ايه يعني بشكل واضح بقى. في رمضان انت محتاج تعرف ان انت لو انت بتصرف في الايام العاديه في الشهر كله 10000 جنيه، فانت محتاج ان انت تزود البادجت بتاعتك من 50 ل 70% عشان تقدر ان انت تستحوذ على عدد عملاء اكتر، لان 80% الكوست بتاعك بيكون بيزيد. طيب لو انت عندك اعلانات بالنسبه للجزء بتاع الاكل، اذا كانت طلبات انستا شوب، اي ابلكيشن زي ده، او اي محل بالنسبه لك المده اللي انت شغال من الساعه 6 للساعه 4، ده يعني موضوع الساعه 6 الصبح لحد الساعه 4، او لحد الساعه 12 كمان، يعني 12 هيكون كويس، 4 ده الماكسيمم قوي. العميل مش هيكون عايز يشوف شكل الاكل لانه هيجوع، فهيقفل اصلا الابليكيشن ومش هيبتدي يكمل معاك، مش هينتراكت معاك ولا هيحاول يعرف منك اي معلومه. لكن ممكن تبتدي من قبل الافطار على طول، اللي هو انت من الساعه 4 خلاص الدنيا كويسه. الجزء بتاع تقسيمه البودجت بالديوريشن دي حاجه مهمه جدا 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 جدا. اللي انت تقسم البودجت بالوقت وتقول له الصرف ده يحصل الساعة كام وخلال قد ايه والتفاصيل بتاعته قد ايه، دي مهمة جدا. يعني ما ينفعش تشتغل زي ما بتشتغل مثلا عادي، انت بتسيب الاعلانات شغالة 24 ساعة، طب بعد ال 24 ساعة السلوك ده مع السلوك ده بشكل عام مع رمضان مختلف شوية. محتاج ان انت لا حدد اوقات الصرف بيحصل فيها عشان ما تقدرش فلوس من البادجت، ما مش هيكون مش هيحصل منها اي انتراكشن، انت اولى بيها بشكل عام. تمام. طبعا مش محتاج ان احنا نأكد الجزء طبعا بتاع مصر مختلفة اختلاف تام غير السعودية والإمارات والكويت وقطر كمان. تمام. السلوك العام في مصر مختلف، السلوك في السعودية مختلف شوية. يعني السوقين مختلفين بشكل عام عن بعض، فعشان بس اللي شغال في السوقين مع بعض هيحاول يميكس في نفس البيهيفير، وده مش هو المناسب أساسا. حتى التجمعات العائلية هناك مختلفة كتير، العوائل وتجمع العوائل والقعدة والكلام ده كله مختلفة بمواعيدها بقعداتهم بخروجهم بالكلام ده كله. تمام. محتاج ان انت تحدد ليك كي بي ايز قبل ما تدخل السيزون ده عشان تبقى عارف انت بتقيس ايه وداخل تعمل ايه. ده بشكل عام يعني انت، ده اللي بتكلم فيه اللي هو قبل الداشبورد في عندك كي بي ايز واضحه لازم تحددها، في عندك تفاصيل واضحه لازم تكون محددها، بناء عليها تقدر انت تدخل السيزون ده رمضان ان شاء الله والعيد وعيد الام، وتبقى عندك اوبجيكتيف واضح ودنيتك وشغلك كله واضح. محتاج البلاننج قبل الداشبورد، مهم جدا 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 جدا، يعتبر هو اصلا 70% من الشغل. طيب دي شويه اقتراحات للجزء بتاع الكريتيف استراتيجي اللي انت قبل رمضان هتفوكس على ايه، على التجهيزات وعلى الجزء بتاع الديكور والعروض اللي موجودة عندك، وتحاول ان انت تبوش الكلاينت معاك اللي انت جيت ريدي استعد معايا رمضان، نجهز يلا بينا نجهز البيت لرمضان، يلا نبتدي نشوف ايه اللي ناقص البيت. وتتكلم ان انت بقى الحاجات دي ليميتد ستوك عندك وهتخلص. ريجاردنج الديماند طبعا حاول نكون صادقين قدر المستطاع في الجزء بتاع ليميتد ستوك دي، يعني فعلا يكون عندنا عدد كميات محدوده، ما تكونش كمياتنا كبيره، ما نكونش عندنا 10000 قطعه واقول له ليميتد ستوك من اول و10000 قطعه، يعني فيها حرمانيه شويه والله اعلى واعلم يعني. تمام. بعد كده عندنا الجزء بتاع البلاتفورم التاكتكس ايه، يعني هنتكلم الجزء بتاع اليوتيوب الهاو تو، الفيديوز بتاعت هاو تو الناس على طول بتكتبها في السيرش، بيكتبوا زينة رمضان، ديكور رمضان. التريندنج شانل بقى، التريندنج تشالنجز اللي موجوده على التيك توك حسب التشالنج الترند ايه دلوقتي، هو تيك توك بيبتدي ان انت لازم تروح للاسف في نفس الطريق معاه. وزي ما اتفقنا حاول ان انت تكون يعني واضح شويه في انسياقك للطريق على الاقل. طيب بعد كده عندنا الاسبوع اللي هو الاول والتاني بتاع رمضان، خلينا نركز اكتر في كل حاجه بتتكلم عن الانتماء بشكل عام، انتماء للاسره، انتماء لكوميونتي معينه. ده بشكل عام اللي هيخلي العميل يقدر يبص اصلا على الاعلان بتاعك ويحبه عشان يكمل معاك، اللي هو يعيش مع يعيشوا اللي هم يحبوا يتجمعوا. بتبيع بقى ايا كان نوع المنتج ايه بالنسبه لك، بس حاول تكون سبيسيفيك. ممكن تكلم الاب عن هدوم عياله اللي هو يجيبها له هديه ويشيلها لهم من دلوقتي، او الام بتفكر تشتري ايه لاولادك.
تمام، او البنات الستايل بتاع العيد ايه احسن ستايل بتاع العيد. تمام. وده اكتر حاجة ممكن تبتدي تتكلم فيها. الدايركشن ممكن تستخدم تستمونينز، وتستخدم الستوري تيلينج مود. تمام، او ستوري تيلينج بشكل عام، يعني يكون في ستوري بتتقال، الناس بتحب تسمع الكلام ده جدا، بالاخص في الفترة بتاعت الصيام فبيكونوا بيتفرجوا اساسا. عندك اخر اسبوعين في رمضان، التالت والرابع، فهتتكلم عن الجزء بتاع تجهيزات بقى، والاحتفال بالعيد والهدايا العيد، واللي وشوف الستايل الجديد بالنسبة لتلبس ايه في العيد، والهدوم بتاعت العيد والكلام ده كله. بروز بقى العيد من اول الاسبوع التالت، عشان تدخل بيه على طول ان شاء الله باذن الله ايه، يكون عندك عدد الكلاينت او عدد الكاستمرز الاكبر بشكل عام. طيب، بعد كده عندنا اخر حاجه الفتره اللي هي بتاعت عيد الفطر بقى، فتره العيد نفسه. انت بقى لو بتبيع رحلات تمام، لو حد شغال في السياحه فتمام، هو وقت مناسب جدا قبل العيد، اللي هو يحجز لاجازه العيد، خروجه العيد، روح المكان ده، خد البرومو كود ده، حاول تحسسه برفاهيه السيرفيس اللي انت هتقدمها له، حتى لو هي مش غاليه. يعني مش في فكره البريميوم واللكجري الغلو بس، لا، البريميوم واللكجري اصلا كمان ممكن انت اصلا تخلي الفاليو بتاعت السيرفيس اللي انت بتقدمها كبيره جدا، لدرجه العميل يحس اللي هو واخد اكتر من اللي المفروض هو يعني دافع فلوس اقل من اللي هو واخده. وقتها هو يحس اصلا باللي هو دي بريميوم ودي لكجري بالنسبه له، وهو مبسوط. بعيدا طبعا عن المنتجات الحقيقي البريميوم اللي هي سعرها عالي، عشان هي فيها اصلا الفاليو واضحه بتاعتها. طيب، آه يلا بينا كده، ممكن نبتدي الاسئله. واللي عنده سؤال ممكن يكتبه في الكومنت او يعمل ريز هاند، ونبتدي ناخد الاسئله. يعني اتمنى التوبيك تكون كانت خفيفه وفادتكم، وان شاء الله باذن الله يعني نكون عند حسن ظنكم. اتفضلوا كده، لو في حد عنده اي سؤال ممكن يعمل ريز هاند او سؤال يكتب في. بس. أوكي. سؤال بس يا هندسة، هو احنا كنا بنصلي العشاء فهي كده السيشن خلصت؟ اه، اوكي ماشي. طب السيشن ممكن. مسجلة؟ اه، ان شاء الله مسجله باذن الله. اوكي تسلم، نفسي جدا. تسلم، شكرا. اتفضلوا، لو حد عنده اي سؤال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا هندسة؟ إيه الأخبار؟ الحمد لله تمام بخير. بص، بصراحة يعني أنا سؤالي مش عارف، ممكن أكيد يبقى مختلف شوية. أنا بيزنس صغير خالص، لسه بادئ أصلا بقالي 4 شهور. والبادجت بتاعتي لو قلتها لك هتضحك يعني، صغيرة جدا. فاديني نصيحة يعني أعملها في رمضان، أقدر إن أنا أخلي الأوردرز بتاعتي تزيد. يعني أنا افريج الأوردرز بتاعتي صغير جدا كعدد وكمية. تمام كده. اه، سامع حضرتك، اتفضل. فكنت عايز بس نصيحة من حضرتك كده، يعني هو أعمل مفيش إيه؟ مبدئيا، هو مفيش اي حاجه تضحك خالص. انت عادي البودج بتاعتك قليله عشان انت لسه بادئ، فدي حاجه ريزونبل جدا. بس خليني اقول لحضرتك نصيحه صغيره خالص. لو احنا بنتكلم حضرتك لسه بادئ بشكل عام البيزنس، والتفاصيل بالنسبه لك البيد ادز مفيش بودجت كبيره ليها، فاحنا بشكل عام عادي جدا ممكن انت تركز اصلا اكتر على الكونتنت. كونتنت يقدر يخليك ان انت تبيع بشكل كويس جدا على الاقل في البدايه. تبتدي تستحوذ على جزء من البيهيفير بتاع الكلاينت، وتبتدي تشوف انت ايه النكست ستيب بالنسبه لك. البلاتفورم اللي هتكون مناسبه لحته السمول بودجت هتبقى ميتا مع حضرتك. يعني بلاش تروح على تيك توك، عشان سعر تيك توك على الداشبورد، يعني على الارقام، على الادز هتكون رخيصه، بس هي تأكيداتها فيها مشكلة كبيرة جدا. يعني يعني تيك توك فيها مشكلة كبيرة قوي في تأكيدات اوردراتها. التأكيدات ما بتكونش كويسة إلا إذا لو المنتج بتاعك فعلا مناسب ليهم. ومناسب ليهم دي حسب الفئة السعرية اللي أنت رايح تبيع لها، الفئة السعرية والجنريشن رايح تبيع لمين بالظبط. أوكي. يعني أهتم بالكونتنت، والأدز أركز فيها حضرتك على حضرتك انستجرام حضرتك وفيسبوك. ممكن أصلا بالنسبة لك الموضوع كله أنت محتاج حد
يقدر يكريت كونتنت ويصور ريلز البرودكت بشكل كويس، اشتغل في الجزء ده. ادام البادجت بتاعت حضرتك محدوده ولسه قليله، ده جزء هيساعد حضرتك تبتدي بدايه موفقه ان شاء الله باذن الله. اوكي، شكرا لك جدا. شكرا لحضرتك. وانا لو كنت عايز اعرف امتى انزل بقى بالديسكاونتس والاوفر اللي انا عاملها لرمضان، يعني احنا دلوقتي في بريم رمضان باقي تقريبا 18 يوم، فهل انزل دلوقتي بالديسكاونت بتاع رمضان ولا انا كده هحرق، ولا اعمل له ك حضرتك بتبيع ايه؟ نعم. حضرتك بتبيع فاشن. ايه؟ ما تنزلش دلوقتي بديسكاونت رمضان. ما ما انزلش دلوقتي ديسكاونت رمضان. تنزلش دلوقتي بديسكاونت رمضان. انت ممكن دلوقتي اصلا تتجمع توب فانل بالنسبه لك، دخل عميل يتفرج على الستور بتاعك شكله عامل ازاي، التفاصيل بتاعته ايه، وتحط له ريجستريشن فورم في الاول اللي هو يشترك عشان ياخد الفيوتشر ديسكاونت. انت كده خدت الداتا اللي انت محتاجها منه. خلاص تمام، انت ابتدي يعدي اول اسبوع، لان هو دلوقتي مش هيشتري منك هدوم. هو ممكن يشتري منك هدوم الاسبوع اللي قبل رمضان على طول، يشتري منك حاجه. ده اول سيزون ممكن يكون مناسب لحضرتك. وبعد اول اسبوع في رمضان حضرتك تبتدي تشتغل بقى بكثافه كبيره. بس انا بكلمك اللي انت ممكن اصلا دلوقتي تتجهز، وعشان العميل يشوف الفول برايس بتاعك، عشان لما تعمل ديسكاونت يشوف الديسكاونت فعلا قد ايه فاليو بالنسبه له. تمام، يعني انت شايف ان احنا نبدأ من بداية رمضان ولا قبل رمضان باسبوع عشان انزل بالديسكاونتس بتاعتي؟ قبل رمضان باسبوع، وهتهدي اول اسبوع في رمضان شويه وبعد كده تشد تاني. اوكي. تمام. بس خلي العميل يشوفك، يعني انت بتدي من دلوقتي، خلي العميل يشوف الفول برايس بتاعك. خلي العميل يشوف الفول برايس، يعني خليك شغال اعلانات فول برايس، يشوف الفول برايس بتاعك. هتلاقي بالنسبه لك عندك نسبه الشراء اقل، بس انت اصلا بتعمل اللي قدام، هتلاقي بالنسبه لك معاك الترافيك احسن بكتير جدا. فاهم قصدك، لكن ما نحرقش دلوقتي اي اوفرز او ديسكاونتس ما بحيث ان تحرقش احنا ما دلوقتي عشان نحرقش انت عندك المناسبة. نسبه كبيره قوي هتقعد تحرق فيها. انت عندك من اول قبل الاسبوع اللي قبل رمضان تبتدي تكمل بقى. انت فاشل معاك لحد العيد، انت لحد حرفيا يوم العيد في ناس بتشتري. بس احنا الاوبريشن يعني كاي كوميرس، شركات الشحن بتقفل قبلها بثلاث اربع ايام، في شركات بتقفل قبلها بيومين بس. مظبوط، صح. اوكي. فعشان تقدر تاخد اللي انت بقى تاخد الجزء من الماركت، وان شاء الله يعني السنه دي باذن الله يكون موفق غير السنه اللي فاتت. يعني السنه اللي فاتت كانت الدنيا هاديه شويتين في الاول، فان شاء الله باذن الله السنه دي يعني يكون موفق ان صحيح. شاء الله. صحيح، تسلم يا هندسة، تسلم. تسلم لحضرتك، تسلم لك، اتفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله ازيك يا وبركاته. باشمهندس؟ إيه الاخبار؟ الحمد لله يا شيخ، بخير الحمد آه لله. لو سمحت، انا كان عندي سؤال. احنا يمكن الفيلد مختلف شويتين عن الشباب، عن معظم الشباب يعني. احنا ماركتنج او ميديا برودكشن ايجنسي، بنبيع تو برودكت هم يعتبر سيرفيس يعني. وكنا شغالين لفتره كبيره وورد اوف ماوث، فبدانا ان احنا نعمل نعمل كامبينز ادز وكده. بس لاحظنا الفترة اللي فاتت احنا عملنا كامبين في الإمارات وفي السعودية، فكان معظم الناس اللي بتكلمنا مصريين، هم تمام. مش سعوديين ولا إماراتيين. يعني الكامبين قشطة تمام، جابت الحمد لله نتائج كويسة بالنسبة لنا. الكامبين مثلا ما كملناش 4000 جنيه، وجابت لنا أكتر من 150 رسالة، وفي تقريبا 10 مثلا أوكي دن وعملنا معاهم ديل. بس الفكرة كلها كان بالنسبة لنا إن كلهم مصريين، فبتكون عندهم مشكلة كبيرة في التسعير. يعني دي امم. كانت العقبة قدامنا مع الناس دي. هم شايفين التسعير كبير، بس بالعكس هو التسعير ده كويس جدا بالنسبة للناس اللي هم في السعودية أو في الإمارات. والدليل إن إحنا شغالين مع الناس بالأسعار ديت وأغلى عامة بقالنا سنين. حلو جدا. يعني حضرتك انت دلوقتي جالك ليد، انت بالنسبه لك الجزء اللي انت عندك فيه اوبجيكشن او عندك مشكله شويه، هي الحته بتاعت البرايسنج مع الكلاينت المصري. عشان انت الكلاينت المصري طبعا هيجي ينجوشيت معاك بحيث ان انت عشان انت بتبيع في مصر. طب هل عند حضرتك اصلا ورق في الامارات او في السعوديه، وعندك حد يبريزنت البيزنس في هناك؟ اللي اشتغل من مصر مفيش
حد بيبريزنت البيزنس من هناك، وده برضو لان احنا بنبيع لهم خدمه هي مش محتاجه ان احنا نكون هناك اصلا، عشان بنعمل كونتنت من الاخر للناس. الكونتنت هي ده بيركز سيرفيس. ان هو يجيب له اورجانيك ريتش. هي سيرفيس، انا معاك، هي سيرفيس طبعا. بس فكره اللي هي سيرفيس، حضرتك محتاج اللي انت لازم حتى مع السيرفيس دي يكون حد بيبريزنت الكلاينت هناك. ليه؟ برضو لان احنا عندنا السوق للاسف، السوق المصري في ميزه وفي عيب. السوق المصري اصبح مطبخ للسوق السعودي، مطبخ اساسي، وقبليها حلو. كان مطبخ للسوق الاماراتي، وهكذا. ليه؟ عشان الكوست فيه معقوله. فبشكل عام حضرتك انت عايز تبيع كوست ب... ببرايسنج معين. العميل عايز يشوفك بقى، عايز يشوفك عشان ياخد منك تراست، عايز يشوف ان انت عندك ورق شركه سعودي. تمام. هتلاقي وقتها مصري سعودي هيدفع لك ثمن السيرفيس اللي انت بتقدمها، عشان هو شايف قدامه فاليو، عشان شايف قدامه تراست. لكن فكره اللي هو بيتعامل ريموت، خلي بالك العميل اتقرص بدل المره 10. اوكي. هو فقد التراست اصلا في الحته دي. ممكن بقى انت تعمل أوك- حركه كويسه جدا، ان انت تعمل سيرفيس، سمول سيرفيس، تبقى دي بالنسبه لك هي حلو. الليد ماجنت. انت حضرتك حلو، بتبيع هي دلوقتي ده اللي احنا عاملينه فعلا، ان احنا دلوقتي بنبيع اديتنج بس، اللي هو احنا بس ممكن نعمل لكم اديتنج بس. حلو جدا، ايديتنج وكالرنج والدنيا دي كلها حلوه قوي، روح ركز فيها بس دي لوحدها. قول له ان انت ممكن تعمل له بير يونت، واعمل على اليونت دي مارجن. يعني انت مثلا من الفيديو الواحد لو مدته مثلا من دقيقه لثلاث دقائق هيكلفك قد كذا. لو خدت 5 فيديوهات ادفع كذا، وحط له بيمنت جيت واي. جرب خليه اصلا يدفع ثمن السيرفيس. يعني حلو. جرب خليه يدفع ثمن السيرفيس دي اونلاين. شوف ده هيحصل هيحصل ولا مش هيحصل. ان خلي حلو بالك هو قوي. بيبعت لك رساله، انت بترجع تكلمه تاني من تليفون مصري، هو اصلا فقد الثقه اللي انت اصلا هتنفذ معاه وهتسلمه في وقته وهتقدم له الكواليتي اللي هو عايزها. وهو عشان يجي يقضيك او يجي يمشي وراه حاجه هيتعب انت فاهمني. هي دي حلو. الفكره، بس الموضوع كله بيخش في كده. عشان كده بقول حاجه ايه، وجود شخص هناك يمثل البيزنس بيخلي الموضوع مختلف خالص. حلو قوي. ولو عملنا مثلا ان البنت اللي في في الاد تكون خليجيه او تكون سعوديه، ده اظن ان هو هيسبورت الموضوع ده، صح ولا انا خلي غلطان؟ بالك خلي بالك من جزء الكالتشر ده بشكل كبير جدا. خلي بالك من جزء الكالتشر ده جدا، ان انت اصلا عشان تبيع للعميل مش على طول البنت هي اللي بتكون مناسبة بشكل عام. تمام. فاهم قصدي؟ بس انت امم. ممكن تروح تبيع اصلا الجزء بتوع البيرسونال براندنج. يعني انا رأيي امسك نيش. انت حلو جدا انت عملت سمول سيرفيس بتاعت الايديتنج، امسك نيش بقى. روح لبتوع مثلا البي تي، البرايفت ترينر، اللي عايزين يعملوا بيرسونال براندنج. هو يصور يا باشا وانت تمنتج له، هو يصور وانت تمنتج له حلو، بس. فهمت حضرتك. فانت كسبت كده حلو في قوي. الحته دي. هكذا بقى عايز تمسك نيش تاني برضو نفس الفكره بنفس الطريقه، هتلاقي الموضوع بالنسبه لك كويس جدا. حلو قوي، انا فهمت حضرتك، شكرا جدا لحضرتك. عفو عليه، عفو عليه يا فندم. شكرا. اتفضل، اتفضل. طب اي حضرتك حاجه. لو كنت اشتغلت في السوق السعودي قبل كده، فبرضه انت داخل على مناسبة الفاونديشن دي يوم التأسيس، فهل في تايمين معين ممكن ان احنا ننزل بيه بالاوفرز بتاعتنا؟ يعني مثلا احنا يوم التأسيس ده يوم 22، فشايف الوقت المناسب برضه مثلا قبل الاوكيجن نفسها باسبوع، ولا شايف لا ايه هو حضرتك لو اشتغلت في يوم الساود ماركت؟ التأسيس، يوم التأسيس احنا شغالين بقى عليه بقى لنا النهارده كده اليوم الرابع، شغالين اوريدي. يعني اشتغلت بالاوفرز بالفعل؟ اشتغلت بالاوفرز بالفعل. اه يوم طب التأسيس مش هيبقى شايف ان هو ايرلي شوية؟ خالص. انت السعودية اليوم الوطني اصلا بنفضل شغالين فيه من اول 9 لحد اخر 10. اوكي. اليوم الوطني بنشتغله من اول 9 كمان لحد اخر 10. وبرضو ده على حسب البيزنس. ماشي، يعني لو فاشون هناك فالموضوع مختلف. وبرضو انا ما اشتغلتش مع فاشون بتصنع في مصر وبتتصدر لهناك. انا لما اشتغلت مع فاشون كان حد هناك سعودي، فهو كان بيجيب من الماركت هناك، فهو كان ليه كريديبيليتي عشان هو كان ليه فرع هناك برضو على الارض، فهو كان تمام. ليه باور. لكن ما اعرفش حضرتك قلت لي شغال في الفاشون صح كده يا فندم؟ مظبوط، صحيح. بس ففكره الفاشون هناك بس ايه، فيها شويه باترنز كده مختلفه. يعني الستور على الارض اصلا الوك ان هناك بيخليك تعدي مراحل التراست مع العميل 10 خطوات لقدام، وبيشتري منك. تمام. فهمت. بس يعني انا ما اشتغلتش في فاشن في مصر من مصر للسعوديه. يعني لما كنت بشتغل في فاشن كان هناك، لان يعني هي باينه ديسكفر الجزء بتاعها اللي هو سوق مفتوح، واكبر واحد ترافيك. لو انت لو دخلت مثلا على ويب سايت زي سيم روش
وقلت له ايه اكبر ترافيك جاي من ويب سايت مثلا، الموست فيزيت ويب سايت على سيمرش في السعوديه بناء على الفاشن، هتلاقي حاطط لك شيء ان اول واحد. مظبوط، صح. لا شيء يعني فاهمني؟ فهو العميل هناك مش بثقافه اللي الناس بتتكلم فيه، اللي هو الناس دي بتدي فلوس وخلاص. لا، هو بالعكس، هو عارف هو بيدفع ايه وبيدفع لايه وهيدفع فين. فهو شيء بالنسبه له اصلا حتى ليه كاتيجوري مختلفه خالص. يعني بص كده حضرتك، ادي هو هنا كده. احنا بص، شي ان رقم واحد في الفاشن في السعوديه. تمام، يير صحيح. يير اوفر يير هو عامل جروس 140% ترافيك زياده، والناس بتدخل له دايركت. فاهم قصدي؟ تمام، تمام. ماشي، عندك نمشي دي الفكره. فانت سوق الملابس هناك محتاج اللي انت تركز له بقى، تخش في شويه تفاصيل كتير. يعني الموضوع بالنسبه لك ما بيكونش جاست كامبين وخلاص، لا هو تفاصيله كتير من جوه. تمام. شكرا جدا يا هندسة، ميرسي جدا عفوا ليك. عفوا، موفق موفق ان شاء الله يا فندم. شكرا لك. في اي سؤال تاني؟ احنا معانا اخر 5 دقايق، لو حد عنده سؤال احنا ويلكم جدا. وفي النهايه برضو انا بشكركم جدا على وقتكم، واتمنى يكون في معلومه مفيده. طبعا السيشن مدتها قصيره، فما كانش ينفع يكون في جزء تكنيكال، فدي نقطه. وانا متاح لو في اي حد حابب يسال اي سؤال يقدر يتواصل معايا. وشكرا جدا ليكم ولوقتكم. شكرا لك يا باشمهندس. شكرا شكرا لحضرتك. لك يا هندسة جدا، شكرا لك، جزاك الله خير. شكرا. جزاك شكرا لحضرتك. السلام عليكم.